Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien et bienvenue sur votre chaîne Biad Mustapha. Demain, inchallah, je vais faire l'exercice sur les suites numériques, bien sûr. L'exercice, vous allez le faire en première année bac, ou en deuxième année bac, peut-être vous allez le faire les devoirs, les 2 années, première bac et deuxième année bac. D'accord? Donc, exercice très intéressant. Qui vous montre fait d'autres vidéos. Maintenant, les suites, regardez chez les choufs 6e année, tu as au baccalauréat. Qui d'affolé d'autres propriétés, surtout les propriétés, les anomalies à la même fonction. C'est bon. Donc, quand on a l'exercice à donner, alors, donc, quel que soit un appartient, voilà, la suite, je me définis, et je égale à 3, voilà. Montrez que quel que soit un appartient, voilà, dire. Et là, rien de chose comme ça, donc, on va faire fait. On va faire référence, d'accord? Donc, il y a d'autres méthodes, mais tu n'as pas référence. Il y a référence. Donc, quand j'ai écrit la question 1, en raison par référence, tu vas de la phrase AD. Et après, Radimchi, soit N appartient. Oh, pardon. Kemchi pour N égale à Asar AD qui fait de l'ensemble N, les oiseaux 0. On a fin un n n qui est n'a rien donc on va chercher E0 شحال تساوي E0 d'après les données راه كتساوي 3 au 3 là il est compris entre 0 et 4 donc E0 fait là راه compris entre 0 et 4 les donc كتساوي 3 ce qui est vrai d'accord on passe à l'hérédité soit n appartient à n on se pose quoi? Elle a eu un compris entre 0 et 4 et on montre que U1 plus 1 ramah soit bien 0 ou 4. Il y a une fin de la fin de N plus 1. هنا نقدر نبين جوج الحويجات نقدر نبين هذه كبر من هذه ونبين هذه صغر من هذه داكوغ اولا ممكن نطالق من هنايا و على فان نوصل لهاد الريزولتا هادي نجرب نطلقو من هنا نشوف واش نحصلو على هاد الريزولتا ديريكتوم اون ا يو ان الي كونبخي انتر 0 اي 4 داكوغ باش نوصل ل يو ان بلوس 1 يعني خصني نمشي نانكادري هادي الو يو ان بلوس 12 نضيف هنا 12 هنا عاوتاني نزيدو 12 داكوغ و هنا 4 بلوس 12 سي 16 زدنا هنا 12 هنا 12 هنا 12 داكوغ من بعد غادي ندخلو فوالا لا غاسيان هادي او ان ديجا دابخي لي بوتيز اللي كان لي بوزيتيف دونك يمكن ليا الا كانت هادي بوزيتيف بليس هادي بور دونك غيكون هادشي كان بوزيتيف دونك نقدر ندير القاسم بحال هكا غاسين ديال او ان بلوس 12 يكون غاسين انفيريور غاسين ديال 16 سوبيريور غاسين ديال 12 هنا شنو غتبقى عندنا غاسين 12 هنا هادي راه هي او ان بلوس 1 donc نعاود نرجع لها لانه ما بانش هادشي فوالا دونك شنو درت هنايا او ان ضفت ليها هنايا 12 هنا 12 هنا 12 فوالا شنو عطاتني داكوغ اي ابخي دخلنا الغاسين على هادو كاملين لانه هادشي كامل بوزيتيف غاسين 12 غاسين ديال هاد ليكسبرسيون غاسين 16 غاسين او ان بلس 1 راه هي في لي دوني راه هي او ان بلس 1 دونك نعوضها ب او ان بلس 1 غاسين 16 سي 4 وغاسين 12 نقدر نسامبليفيوها نكتبو هي 2 غاسين 3 نقدر نخلوها غير كومسا داكوغ فوالا دونك هنا راه بحال غادي من ليكيفالونس فوالا هنا في هاد المرحلة هادي يمكن ليا دايركت نكتب أن أو أن بلوس أن راه كومبخي أونتر 4 إي 0 علاش لأن هاد غاسين 12 راه كبر من 0 إلا كانت غاسين 12 كبر من 0 معنى 0 راه صغر من هادي ونجوستيفي هنا كاغ هداك 0 راه لان فيها ستريكتمون غاسين 12 داكوغ دونك يمكن ليا نستنتج ان او ان بلس 1 راه كومبخي اونتر 0 اي 4 داكوغ هادي طريقة كاين طريقة اخرى هو انك تمشي تبين ان هادي بحدا تبين اكبر من 0 اي ابخي تمشي تبين هاديك صغر من 4 و تي كونكلي هاد لونكادرومون دونك شنو نقول هنا دونك هنايا دونك دابخي لو برانسيب دو ريكيرونس اون او ان محصورة بين 0 و 4 يعني هذاك الشيء اللي كاين عندنا في الادن في الكيسيون دونك كيلكو سوا انا بارسي نكتب بعدا دونك دابخي لو برانسيب دو ريكارونس
À 10 000, c'est le raisonnement mondial. Donc, d'après le principe de récurrence, on a quelque soit une appartient à 1 et un soit 0,4. Donc, une histoire de la question, c'est fini. Bien, c'est terminé. Donc, deuxième question. Il y a la monotonie. La monotonie dit parmi les techniques qui sont durables, la différence. U1 plus 1 moins un. Il a le quatrième positif, donc elle est strictement croissante. Le quatrième négatif, il est strictement décroissant. غادي نمشي نحسبو U1 بلس 1 راه هي الغاسين ديال U1 بلس 12 موان U1. كندير تنعرف هنايا لو سين ما واضحاش، دونك كنفكر نضرب في الكونجوغي ديال هذا. الكونجوغي ديال هذا هو الغاسين بلس U1. هنا راه عندنا بحال عندنا هادشي كامل على 1، دونك نضرب في الكونجوغي الفوق والتحت. دونك شيولي عندي فوق، تولي عندي ايدونتيتور ماركابل، نكتبها ديريكتومون U1 بلس 12 او كاري موان U1 او كاري، والتحت الكونجوغي واحد في الكونجوغات، بقى هذاك الكونجوغي او ان بلس راسين 12 بلس او ان. داكوغ، بعد راسين ديال او ان بلس 12 بلس او ان، وفوق هاد الراسين حيد مع دو، تبقى ليا او ان بلس 12 موان هي او ان بلس 12 موان او ان او كاري. داكوغ، دونك كنجي نكتب راسين ديال او ان بلس 12 بلس او ان. هاد الفوق نقدر نبدا بيه موان او ان او كاري، نتبع هاد او ان بلس 12. دونك دابا خصني نعرف لو سين المقام بين لو سين ديالو، لان هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. علاش او ان بوزيتيف؟ لانه ديجا محصورة، راه ديجا كبر من زيرو. كيفاش غادي نحدد لو سين ديال هذا؟ دونك غنجي نكتب لو سين دو كوا موان او ان او كاري بلس او ان بلس 12. هنا باش نحدد لو سين ديال ليكسبريسيون، نمشي نحل هاد ليكواسيون اون ريزو، نمشي نعوض او ان بي اكس. دونك شنو اللي عندنا هنا؟ دي موان اكس او كاري بلس اكس بلس 12 ايكال زيرو. هنا شنو الهدف ديالي؟ هو نمشي ندير الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبريسيون. باش ندير الفاكتوريزاسيون ديال هاد ليكسبريسيون، رجعت هاد ليكواسيون وعوضت او ان بي اكس باش تولي عندي ايكواسيون عادية كيف اللي تنعرفو. داكوغ، دونك شوفوا شنو غادي ندير. دلتا ايكال بي او كاري موان 4 ا سي. بي هنا سي 1 او كاري بلس 4 فوا ا هي موان 1 فوا باردون، هنا واحد موان، موان 4 فوا ا فوا سي سي راه هي 12. الى حسبنا مزيان هنايا شنو غيولي عندنا؟ هنا 1 هنايا موان 4 فوا 12 دونك سي 48 مع لو 1 دونك 49. Donc delta, c'est P strictement 0. Donc, x1 chante sur moins b plus racine delta sur 2a. Moins b chal, donc adna y a moins 1 plus racine 49 y a 7 sur 2 fois moins 1. A tous les années 6 sur moins 2 y a moins 3. De même, x2 a dire moins b moins racine delta sur 2a. Radez à t comme direct, on va accepter comme résultat direct. A t comme 8 sur 2 dans le comme 4 que les comptes à cadeau. D'accord, d'abord chez vous l'expression cadron que toi comme ça. Donc un plus 1 moins un, je me dis ça fait le chauffe mais n'a pas de haut à l'aide. Je me suis bon d'accord bien, mais c'est qu'on a un ax au carré plus bx plus c. بغينا نديرو لها الفاكتوريزاسيون، رجعنا ايكواسيون، لقينا دو سوليسيون. ها كيفاش تنديرو الفاكتوريزاسيون؟ كنشد هاد ا كنكتبها، تندير اكس موان سوليسيون الاولى، فاكتور اكس موان سوليسيون التانية. هادشي اللي ندير هنايا، ا راه هي موان زان، دونك هاد موان يبقى على برا. ندير او ان موان سوليسيون الاولى اللي هي موان تخوا، تولي موان موان تخوا سي بلوس تخوا، فاكتور او ان موان سوليسيون التانية اللي هي كاتر. سور كوا؟ سور هادشي اللي عندي هنا اللي هو غاسين ديال U1 plus 12 plus U1. Très bien. D'abord, il y a un peu le signe. U1 plus 3 est positif. Là, je sais, U1 déjà est positif. U1 est 0,4. Il est déjà positif. D'accord. U1 moins 4, qu'est-ce qu'il y a? Quand on a U1, ça sera 4. Il y a de la différence puisque U1 sera moins 4. Il y a de la différence avec le négatif. Donc, le négatif fois positif, c'est négatif, mais le moins, il est positif. Donc, un chic est comme positif, il est déjà positif. Donc, on jink back. On justifie, car U1, il y a le signe de la numérateur, on a U1 compris entre 0 et
اي 4 هذه هي اللي ساعدتني باش نجوستيفي. اذا هنا في هذا الحال شنو نستنتج؟ لقيت هاد لا ديفيرونس لقيتو بوزيتيف، دونك شنو نستنتج؟ ان او ان استريكتومون كروسانت. Et c'est terminé pour cette question. On passe à d'autres questions. Il y a la question 3. Had la question là, d'aller coup, je vais mettre comme chez expression comme ça. Ça va nous aider dans notre expression. Ou la bat marat, mais qu'il y a a u n plus 1, ou on a adad, ou on a u n. Ou bat marat, quand on a dit qu'on a dit qu'on a dit متى تكونش عندنا الفاراب صوري غير او ان بلس ان بلس ولا موان شي عدد، وهنا عدد نضرب في واحد او ان بلس ولا موان شي عدد. هنا ديما سي ميو بلا ما دير ريكيرونس تقدر تجاوب ريكيرونس، تقدر تفكر فيه بويسكو كيكو سوا ان ابارتون تقدر تفكر فيه، غير هو سي ميو هنا نخدمو بها الطريقة هذه وتعودوا فيما تلقاو شي حاجة كومسا نخدمو بها الطريقة. غنطلق من هنا ونحاول نبين هادشي صغير من هذا. دونك شنو نقدر نجي ندير كومسا او ان بلس ان موان 4، غادي نمشي نعوض ان بلس ان هي فين هي غاسين ديال او ان بلس 12 موان 4. نقدر نضرب هنا في الكونجوي كيف ما درنا قبل في واحد الكيسيون. الكونجوي ديال هذا اش غتخرج ليا؟ تخرج ليا غاسين ديال او ان بلس 12 او كاري موان 4 او كاري. بيان سور هادشي يكون اونتر فالور ابسولي على غاسين ديال او ان بلس 12 بلس 4. شنو اللي عندي الفوق؟ لا سامبليفينا تحيد الغاسين واحد 16 هنايا تولي او ان موان 4، وفراسو نقدروا نفرقوها الفوق والتحت ياك ما نزلوش، نخلي هادشي بحال هكا. تحت شنو يولي عندي؟ غاسين ديال او ان بلس 12 بلس 4. فراسو عندنا الحق نفرقوها الفوق والتحت. التحت شنو تلاحظ؟ تلاحظ هادشي راه بوزيتيف، دونك يمكن ليا نكتب غير غاسين ديال او ان بلس 12 بلس 4. الفالور سو ديال شي حاجه بوزيتيف نقدر نحيد الفالور سو تيبقى داكشي اللي كاين عدد، والفوق غنخلي او ان موان 4 سي بون. هنا في هذه المرحله هذه راه يمكن ليا حتى انا نحيد الفالور سو، لانه تنعرف او ان كي دايره مع 4 دابخي لا كيسيون ان، او ان راسها من 4 وبالتالي هادشي راه نيجاتيف. و الا كان هادشي نيجاتيف نحيد الفالور سو، واش غتولي عندي؟ غتولي عندي موان او ان بلس 4. انا مبغيتش نحيد لافار ابسولي، علاش؟ لانه عندي في الجهه الاخرى كاينه فار ابسولي، بغيت نستغل نخلي هذا فار ابسولي باش نجاوب نبين ان هادشي صار من هذا. دونك بغيت نوقف انا بلا ما نحيد لافار ابسولي. دونك شنو ندير؟ اي اون باش نبين هادي صغر من هادي يسوفي نبين انه، لانه تيبان لي لافار ابسولي راه هي هادي، يسوفي نبين غير ان واحد على هادشي راه صغر من ان سور 4 داكوغ، نبين ان واحد على هادشي اصغر من ان سور 4. تقدر ديرها في الوثائق ديالك، واحد على غاسين هاك او ان بلس 12 بلس 4 راه اصغر من ان سور 4. نضرب هنا هنا نعطولي عندي 4 غاسين او ان، هادشي كديرها في الوثائق ديالك بلس 4 من بعد 4 تشوف 4 تبقى ليا 0، بمعنى غاسين ديال او ان بلس 12 كبر من 0. دونك تقدر تكومونسي من هنا وترجع توصل لهاد غوزيتا داكوغ، او بيان تقدر هادي اللي بغيت ديمونطري تمشي عبلي كيفالونس توصل لواحد غوزيتا توجور فاي، دونك غتستنتج ان هادي راه فيها صغر من هادي. انا غادي نقلب غير ديمونستراسيون، مشيت بلي كيفالونس غنبدا من هنا. او ناكوا عندنا غاسين ديال او ان بلس 12 كبر من 0، غنضيف واحد 4 هنا وهنايا تولي عندي 4 فوالا، ولا هادي بلس كا خليها كوم سا. او ان بلس 12 بلس 4 سوبر ايكال 4، ضفت هنا 4 وهنا. من بعد نديرو لانفيرس، ملي تنديرو لانفيرس كيتقلب هاد لو سامبول، شنو تولي عندي؟ غاسين ديال او ان بلس 12 بلس 4 انفيريور على لانفيرس ديال 4 داكوغ. من بعد نضرب في هاد لافارا ابسولي، نضرب فيها هنا وهنا، ملي تنضرب في لافارا ابسولي عندي توجور بوزيتيف، نضرب هنا وهنا دو سا ما يتبدلش. دونك هنا ملي نضرب في لافارا ابسولي شنو تولي عندي؟ ديريكتومون تولي عندنا او ان موان 4. ايوا نجي ندير فوا لافارا ابسولي هنا فوا لافارا، غير ما نضيعش الوقت نجي نكتبها ديريكتومون كومسا. فوالا، نتوما راه تقدروا تمشوا ايطاب با ايطاب ما تزربوش. هنا تولي عندي هادي ملي نضرب في لافارا ابسولي تولي كومسا، لافارا ابسولي ديال او ان موان 4. بعد سويت هادي غادي نسميها غولاسيون 2،
وهذه هو لاسيون 1. دونك هذه الاكسبريسيون كتساوي هذه، وهذه هذه راه هي هذه بدور راسها من هذه، دونك يمكن نستنتج ان هذه صغر من هذه. داكوغ دو 1. دونك جو ريبيت، عندنا هذه الاكسبريسيون او بيان هذه الفالور سوري كتساوي لي هذه الاكسبريسيون ياك، وهاد ليكسبريسيون كيف ما تلاحظوا راه هي هادي صغر من هادي، دونك كاين نستنتج ان هاد الفالور سوري صغر من هادي، وهادشي اللي عندي في لا كيسيون. دو ان اي دو اون ديدوي كو كوا، ان هاد الفالور سوري اللي هي مكتوبة ان بلوس ان موان كاتر مالا الي انفيريور، قلنا هادي راه هي هادي وهادي راه هي، دونك انفيريور ديكتومون ان سور كاتر. Voilà, on se dit UN moins 4 et c'est terminé. Très très simple. Surtout que tu as la valeur absolue. Sur la question de l'akhra, montrer que quel que soit un appartient, elle est très simple. هنا نديرو غير ريكيرونس، سي ميو دير ريكيرونس وديجا تريتيتها في واحد لا سويت قلت لكم ملي يكون عندنا هنا شي او ان بلس ان صغر من شي عدد في او ان، وهنا تيعطوك او ان بين صغر لانو هاد ان سور 4 على بويسونس ان، بحال عندنا ان سور 4 لو تو على بويسونس ان. دونك نفس الطريقة اللي درنا في واحد الفيديو سابق ماشي مشكل نجاوبو عليها. 4 اون غيزون بار ريكيرونس نكتب هاد لا فراز هادي، من بعد شنو تنجي نكتب بور ان ايكال زيرو اون نمشي نحسب هادي، دونك U0 moins 4 égale quoi? A tsaoui 3 moins 4, c'est moins 1, c'est 1. Et on dit 1 à la 4 à la puissance 0, c'est quoi? 1 sur 1, c'est 1. Donc, donc, la valeur absolue U0 moins 4, il est inférieur ou égal à 1 sur 4 à la puissance 0, ce qui est toujours vrai. كنمشي لي ايديتي، شنو غنكتب في لي ايديتي؟ سوا ان ابارتيان هاديك لونسومبل لي عندنا تمايا، اون سيبوز ان لا فالور ابسولو ديال او ان موان 4 راه صغر من واحد على 4 على بويسونس ان، اي اون مونتخ كو كوا فيما لقيت ان عوض بان بلوس ان، او ان بلوس ان موان 4 en valeur absolue, inférieur ou égal à 1 sur 4 à la puissance 1 plus 1. Et là, voilà. Donc, je vais dire ici. C'est très simple. Je vais vous dire ici, ça va vous dire. Je vais vous dire ici. Je vais vous dire ici, je vais vous dire ici. Donc, je vais vous dire ici. La valeur absolue de l'UN, moins 4, mais là, il est inférieur à 1 sur 4 à la puissance 1. On va حنا في الغالب تنوضفو هاد لا كيسيون، هاد كيسيون 3 تنوضفو هنا في ديمونستراسيون. نضرب هنا في 1 سور 4 وهنا في 1 سور 4، هنا ملي نضرب في 1 سور 4 تخرج ليا هادي، وهنا ملي نضرب في 1 سور 4 نقدر نستغل هادي، تولي عندي 1 سور 4 مضروب وهادي راه كبر من هادي، دونك نضربو هنا في 1 سور 4 وهنا في 1 سور 4، شنو يولي عندي؟ 1 سور 4 فوا لا فالونسو ديال او ان موان 4 انفيريو 1 سور 4 فوا 1 sur 4 à la puissance n. Maintenant, dans le fond positif, il y a 228, donc chaque fois, il y a 1 sur 4 fois la valeur absolue de un moins 4, inférieur, 1 fois 1, c'est 1, et 4 fois 4 à la puissance n, c'est 4 à la puissance 1 plus 1. Très bien. Hadir est une relation 1, et on a, d'après question 3 شنو عندنا؟ انو لا فالور ابسولو ديال او ان بلس 1 هي فين هي كتبها مكتوبه موان 4 انفيريو ايكوال 1 سور 4 لا فالور ابسولو ديال او ان موان 4، غادي نسميها غولاسيون 2. بون 1 اي 2 سا دون كوا؟ شوف معايا، عندنا هاد لا فالور ابسولو صغر من هاد هاد ليكسبريسيون، وهاد ليكسبريسيون هي صغر من هاد، دونك يمكن نستنتج ان هادي صغر من هادي، سيتادير او ان بلوس ان موان 4 غتكون انفيريو ايكال 1 سور 4 على بويسونس ان بلوس 1، وهادشي اللي حنا بغينا نديرو ليه ديمونستراسيون. دونك وصلنا،
Donc, d'après le principe de récurrence, on a un petit peu. Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.